السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. باقين في الأطر المرجعية المحينة ديال المواد اللي غادي تدوزوها في الموحد ان شاء الله، الموحد النهائي ديال اخر السنة. فالفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا الاطار المرجعي ديال اللغة الفرنسية، بمعنى الدروس اللي خاصكم تراجعوها وتكونوا متمكنين منها باش تدوزوا الموحد بأريحية وتحصلوا على نقاط مرضيه. كيف ما كلشي غادي يبان لكم حداكم، ولكن ضروري غير خصني السبوره كما والفتوني دائما. بالنسبه للفرنسيه ما يمكنش غير نكون غير كنهضر، ضروري خاصني نشرح كل كلمه، خاصني نشرحها هكذا حتى نتوما ورقه وستيلو اولا ورقه ودفتر ايفونوتي كتبوا الملاحظات اللي غادي نعطيكم وبالخصوص الشروحات. فنبداو على بركه الله. كيف ما قلت لكم ليكزامان د لا لونغ فرونسيز كيبدا بان تكست، دونك كيعطيوك ان تكست يعني واحد النص، وكيعطيوك لي كيسيون دو كومبريهنسيون يعني اسئله ديال الفهم ديال كيتعلقوا بداك النص. دونك اول حاجه دومين 1 كومبريهنسيون دو ليكري. دونك اول سؤال reconnaître l'organisation d'un texte narratif, descriptif ou explicatif. Donc هنا حددوا لكم الانواع les types de texte. Donc les types de texte هما انواع النصوص، وحددوا لكم في الامتحان غادي يكون عندكم غير 3 ديال الانواع. أول نوع ناراتيف، ثاني نوع ديسكريبتيف، وثالث نوع اكسبليكاتيف. دونك لاحظوا معايا هذاك النص اللي غيعطيوك اول سؤال غادي يقول لك بين لي النوع ديال النص. هذاك النص شمن نوع؟ واش ناراتيف؟ ناراتيف هو حكائي، يعني كيعاود واحد الحكايه، اولا سردي. اذا نوع النص سردي، وكاين حتى في اللغه العربيه كيمكن يتحط هذا السؤال بين لي النوع ديال النص. واش ناراتيف؟ يعني تيحكي واحد الحكايه، كيحكي واحد القصه، واحد شي احداث وقعوا في شي زمن. ثاني نوع ديال التكست هو ديسكريبتيف. عقلوا ديسكريبتيف هي لا ديسكريبسيون، هو الوصف. اذا النص واش هو وصفي، واش كيوصف لك واحد الحاجه. رد البال، راه كاينين لي مو كلي، كاينين كلمات مفتاحيه في النص. الا قريتيهم غتعرف بلي واش هو ناراتيف، واش هو ديسكريبتيف، واش هو اكسبليكاتيف. ثالث نوع ديال لي تكست هما لو تكست اكسبليكاتيف، هو تعريفي، اولا كيعطي فيه شروحات، كيشرح لك شي حاجه. دونك اكسبليكاتيف كيشرح لك شي حاجه، كياخذ واحد النظريه وكيهضر عليها، شي حاجه علميه. داكوغ، دونك ركزوا على هاد 3 ديال الانواع ديال لي تكست. دونك سالينا التمرين اولا السؤال الاول، ندوزو للسؤال الثاني. Donc, السؤال الثاني relever des éléments d'information pertinents dans le texte proposé pour identifier le type de celui-ci et construire du sens. Donc غادي خصك تعرف على اولا تستخرج لي بيرسوناج. شنو هما لي بيرسوناج؟ لي بيرسوناج هما الشخصيات اللي كاينين في النص. شكون هما الشخصيات اللي كاينين في النص؟ ثاني حاجه relation entre les personnages. donc relation هي العلاقه، يعني العلاقه ما بين الشخصيات. مثلا غادي يقول لك جبد لي الشخصيات، انت غتكتب ليه بول، ديفيد، ساره. دونك غادي يقول لك ساره وديفيد شنو كيجيو لبعضياتهم، واش هما سو سون دي زامي اولا وشكون هو مثلا، واش كاين لو بير، واش كاينه لا مير. داكوغ، دونك لا ريلاسيون انتر لي بيرسوناج يعني العلاقه ما بين الشخصيات. طون اي ليو، طون اي ليو يعني الزمن والمكان، الزمن والمكان. يعني هذاك لو تكست
يعني يا فيه قصه او لا، مهم كيف ما كان الكونتوني او المحتوى ديال لو تكست، خاصك تحدد الزمان فوقاش والمكان فين. حاجه اخرى خاصك غادي يطلب منك تستخرجها هي اكسبرسيون انديكون لا ناراسيون او لا ديسكريبسيون. يعني دونك لاحظوا معايا، الا طلب منك قال لك استخرج لي لي زيكسبرسيون انديكون لا ناراسيون او لا ديسكريبسيون. اذا لي زيكسبرسيون هما التعابير، انديكون الذين يوحينا يعني اللي كيبينوا لنا ان لو تكست واش هو ناراتيف او لا ديسكريبتيف. قلنا لا ناراسيون هو الحكي عفوا، ولا ديسكريبسيون هو الوصف. اذا نستخرج ليا من النص التعابير اللي كيدلوا على ان هذاك النص واش هو حكائي كيحكي او لا وصفي كيوصف. دونك كاينه هنا نوطا بيني يعني واحد الملاحظه او لا ملحوظه. Donc le texte à proposer devrait être en rapport avec l'un des thèmes suivants: voyage et souvenirs, l'environnement, santé et maladie. Donc لاحظوا معايا هاد لي 3 تيم. قال لك لو تيم، لاحظوا معايا لو تيم هو المحتوى او لا الكونتوني. لو تيم هو المحتوى. اذا النص اللي غادي يعطيوك غادي يكون كيهضر على احد من هاد المواضيع، يا اما فواياج اي سوفونير يعني السفر ولي سوفونير هما الذكريات، او لا لونفيرونمون البيئه، او لا سونتي اي مالادي يعني الصحه والامراض. عقلتوا ملي كنت قلت لكم في واحد الفيديو ركزوا في ليكسبرسيون اكريت على فيروس كورونا والفيروسات. دونك ركزوا مزيان في هذه المواضيع، يكون عندكم ان باجاج تعرفوا كيفاش تهضروا على شي فيروس، على الفيروسات، التعريف ديالهم، الانواع ديالهم، المدى الخطر ديال هذا الفيروس كورونا. دونك كيف ما قلت لكم بالنسبه للتكست النص اللي غادي يعطيوكم غادي يكون من احد ديال هاد 3 ديال المواضيع، يا اما فواياج و سوفونير، يا اما انفيرونمون، يا اما سونتي اي مالادي. دوزو الاكتيفيتي ريفلكسيف سور لا لونغ سو دومين ان ليكسيك. دونك ندوزو الليكسيك شنو غادي يعطيوك فيهم. دونك في الليكسيك غادي يكونوا 2 ديال الاسئله. السؤال الاول غيكون كيتعلق بلي زونطونيم. لي زونطونيم هما الاضداد يعني ضد ديال الكلمات. دونك لي زونطونيم يا اما غادي يعطيكم دي مو يعني كلمات من النص ويقول لك اعطيني لونطونيم ديالها، او لا غيعطيوكم كلمات من عندهم ويقولوا لكم استخرجوا لي زونطونيم يعني الاضداد اللي كاينين في النص. السؤال الثاني لي مو appartenant au thème du texte proposé. دونك لي مو يعني استخرج الكلمات appartenant اللي كينتميو لو تيم يعني المحتوى دو تكست بروبوزي. صراحه ما بقيتش عاقله بالضبط على السؤال اللي كيتحط بحاله في العربيه. انا نعطيك مثال به غادي تفهم. مثلا الا قال لك مثلا الصحه فيها مثلا مستشفى، ادويه، طبيب. واش فهمتوني؟ يعني كل كلمه خصك تخرج المعجم ديالها يعني الكلمات اللي كتكون في نفس السياق. ندوزو دابا للغرامير. دونك الغرامير فيها 1 2 3 فيها 5 ديال الاسئله. السؤال الاول ترانسفيرمي اون فراز ديكلاراتيف دوني ان اون فراز انتروغاتيف. يعني ترانسفيرمي هي حول. عقلوا راه كنعطيكم عقلوا على الكلمات. دابا هاد ترانسفيرمي غادي تلقاوها سيغ سيغتان في التمرين. ترانسفيرمي اش كتعني؟ ترانسفيرمي هي حول ليا اون فراز ديكلاراتيف. اش كتعني لا فراز ديكلاراتيف؟ رجعوا الفيديو ديال لي تيب دي فراز، الانواع ديال الجمل. فراز ديكلاراتيف هي اللي كتسالي بنقطه عاديه. اكل الولد التفاحه، هذه سي اون فراز ديكلاراتيف، جمله عاديه فيها نقطه في الاخر. اون فراز انتروغاتيف يعني
فراز يعني لسؤال، يعني غادي تحول جمله جمله عاديه الى سؤال. مثلا علي مانج اون بوم. الا بغيتي انت تردها السؤال شنو غادي دير؟ غادي تدخل ليها شي اكسبريسيون ديال اسكو علي مانج اون بوم، واش علي كياكل تفاحه. رجعوا الفيديو كيف ما قلت لكم ديال لي تيب دي فراز، انواع ديال الجمل. السؤال الثاني reconnaître le groupe nominal sujet ou le groupe verbal dans une phrase donnée. دونك غادي يعطيوك واحد الجمله وغادي يقول لك حدد ليا le groupe nominal sujet et le groupe verbal. شو كتعني le groupe nominal sujet؟ هو لو سوجي، هو الفاعل، و لو groupe verbal كيبدا من الفعل حتى الاخر ديال الجمله. اذا رجعوا، راه كاين فيديو مخصص على لو جروب نومينال سوجي وكاين فيديو مخصص ديال لو جروب فيربال. نمشيو لثالث سؤال. reconnaître l'adjectif qualificatif et sa fonction grammaticale. donc يا اما attribut او لا épithète. donc reconnaître يعني خاصك تعرف l'adjectif qualificatif كيفاش تستخرجوا من الجمله. اذا l'adjectif qualificatif هو نعت، كاين الفيديو ديالو في القناه. ندوزو للسؤال الرابع. distinguer les compléments du verbe اللي هو COD و COI ou les compléments circonstanciels اللي هما CCM CCL CCT dans des phrases données. donc غادي يعطيكم واحد الجمل وغيقول لك استخرج لي le complément d'objet direct و le complément d'objet indirect. هادو بجوج هما المفعول به. غير هو COD هو مفعول به مباشر و COI مفعول به غير مباشر. الشرح كاين في الفيديوهات، كاين فيديو على COD، كاين فيديو على COI، كاين فيديو على CCL هو اليو، هو المفعول به ديال المكان، ديال اليو ديال المكان. CCT هو لو طون، هو الزمان. CCM هي المانيير، complément circonstanciel de manière. la manière هي الكيفية. دونك هادو كاملين كاينين في القناه من غير هاد CCM. تسناوه غادي نحطو. اخر سؤال في الجرامير. donc exprimer la cause à partir de phrases de nom en utilisant parce que, car, comme, et ou puisque. donc exprimer يعني عبر على لا كوز هو السبب. كاين الفيديو ديال لا كوز في القناه رجعوا ليه. à partir des phrases données en utilisant. donc يعطيك واحد لا فراز غادي يقول لك exprimer la cause، دخل ليا هاد لي زيكسبرسيون يعني هاد التعابير. parce que لأن، car لأن، comme بما أن، puisque مادام. داكوغ كنكونوا سالينا الباراغراف ديال الجرامير. ندوزو دابا لا كونجوغيزون. لا كونجوغيزون فيها 4 ديال الاسئله. لي طون دو كونجوغيزون اللي خاصكم تركزوا عليه هما لو بريزون اللي هو الحاضر، لو فيتور سامبل اللي هو المستقبل، لو كونديسيونيل بريزون اللي هو الحاضر الشرطي، لو باسي كومبوزي اللي هو الماضي المركب، و لامبارفي اللي غنبغي نقول لكم. دونك شحال عندكم هنايا من الازمنه؟ 1 2 3 4 5. 5 ديال لي طون ركزوا عليهم كاملين كاينين في القناه. رجعوا وتذكروا القواعد وحفظوا لي تيرمينيزون. دونك هادو فاش شنو هما وحددوا لكم حتى لي فيرب. دونك لي فيرب اوزيال. شنو هما لي فيرب اوزيال؟ هما اللي كيتستعملوا بزاف. دونك كاينين منهم واحد لا ليست فيهم شي 30 فيرب اوزيال. دابا نحطها لكم في القناه غير فكروني. لي فيرب اوزيال عندنا voir، être، aller، avoir، etc. دونك كاينين بزاف ديال لي فيرب اوزيال، حفظوا ليهم هاد لي طون ديالهم كاملين. دوزو دابا لورتوغراف. لورتوغراف فيها 3 ديال الاسئله. identifier les mots invariables dans une liste donnée. دونك غادي يعطيكم واحد لا ليست خصك تستخرج منها لي مو انفاريابل اللي يعني لي مو اللي ما كيتبدلوش. ثاني سؤال
اللي هو la leçon ديال accorder l'adjectif qualificatif avec le nom ou le pronom auquel il se rapporte. Donc l'accord ديال l'adjectif qualificatif هاد الدرس كذلك فكروني فيه في لي كومونتير باش نصاوبوا لكم ساهل. شي بعدا خصك تعرف شنو هو l'adjectif qualificatif، راه كاين الفيديو ديالو غادي يبقى ليا غير ناكورديوه. والسؤال الثالث والاخير هما لي زومونيم. لي زومونيم كاين جوج ديال فيديوهات في القناه اللي صراحه نسبه المشاهده فيهم عاليه. هذا الدرس هذا ما عرفتش انا صراحه علاش كيجيكم صعيب، بحيث انه هو غير حفاظه وغادي تربحوا فيه نقاط. دونك لي زومونيم هما الكلمات اللي عندهم نفس النطق ولكن في الكتابه وفي المعنى مختلفين. مثلا اي ا سون سون اون سو او لا لا، دونك نفس النطق ولكن مختلفين في الكتابه ومختلفين كذلك في المعنى. دونك الا بغيتو تعرفوا المعاني ديال لي زومونيم رجعوا للفيديوهات في القناه، كاينين جوج ديال الفيديوهات كيف ما قلت لكم ديال لي زومونيم. اخر فقره اللي كيكون في الامتحان اللي هي لا برودكسيون اكريت، اللي هو التعبير والانشاء بالفرنسيه، فيه جوج ديال الاسئله. دونك السؤال الاول كيقول compléter avec des éléments donnés un texte de 3 ou 4 lignes en rapport avec le thème du texte proposé pour la compréhension de l'écrit. دونك غادي يعطيكم واحد دي زيليمون، غيعطيكم واحد الكلمات اللي غادي يقول لك بهم زعما كون ليا واحد النص فيه 3 حتى ل 4 ديال السطوره. دونك 3 ديال 4 ديال السطوره، بحيث ان المحتوى ديالو اولا لو تيم اولا لو كونتكست ديالو غيكون عنده علاقه بالنص اللي تحط لكم في الاول. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوني. دونك حاولوا ما امكن داك النص اللي خاصكم ديروا فيه 3 حتى ل 4 ديال السطوره يكون فيه جمل مفيده، جمل مكتمله، تكون فيها سوجي فيرب كومبليمون. ما تنساوش الماجيسكول في الاول، ما تنساوش البوين في الاخر، ما تنساوش لي فيرغول ما بين فكره وفكره اولا ما بين جمله وجمله. ندوزو وراه هاد التكست اللي غادي تركبوه نتوما خاصكم غادي يكون في نفس المحتوى ديال التكست اولا النص اللي قريتو اللي تحت لكم في الاول. السؤال الثاني produire un texte de 5 ou 6 lignes à caractère narratif, descriptif ou explicatif en rapport avec le thème du texte proposé pour la compréhension de l'écrit. السؤال الثاني غادي يقول لك انك كذلك برودوير، دونك تكون ليا واحد النص اللي من 5 حتى ل 6 ديال السطوره، اللي غادي يكون فيه يا اما غتحكي فيه يا اما غتوصف فيه يا اما غتشرح فيه، يعني كذلك غيكون عنده علاقه بالنص الاول. دونك بهذا كنكون ساليت الاطار المرجعي ديال اللغه الفرنسيه. هادو هما الدروس اللي خاصكم تركزوا عليهم، بالتاكيد غيتحطوا. كنتمنى التوفيق والنجاح للجميع. دونك هذه فرصه باش تزيروا راسكم شويه وجمعوا راسكم، راجعوا ووجدوا، وبالتوفيق للجميع. نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.